ضحى. الله بيته وجد حلو، شيء ما قولي ما شاء الله ما شاء الله. هدى خمسة وخميسة بعين الما يصلي على النبي. ضحى. أضحك دمج خفيف، ما تضحك صارت قديمة. هدى. شنو هي قديمة؟ ضحى. هدى أبد مو وقتك تلمحين على سوب، ترى عيب نقعد نتعارك قدام الناس. أضحك. خرب يومك نغي كنت ناسية وذكرتيني. واضحك. خرب يحسبون كل واحد صيحته عليهم. والله على راسي بطح حساسية، شي ما أشكاف سكتوا. جتني مرات عمو أمجد وسلمت علينا. ضحى شلون أتمنى أشوف بيتهم، ليش قاعدي وسكتي لا تسمعين؟ والله تنجلط الدغري من كنا صغار شلون كانت تتخبل من تشوفنا داخلين غرفتها. أضحك أتذكر كانت ما تخلينا ندخل غرفتها أو نلبس أشياء حاجاتها عزيزة. فقالت هسه وصاح عندها صاغ عندها بيت جديد احتمال تكهربنا بالعصا الصاعقة إذا أجتنا ولبسنا مضاضهم وطبع مع غير طبعا. شي ما أقول خالها وين مريم أشو ما جتي تسلم علينا. جنان دا تسبح بس تخلص من حمامها تجي تسلم عليكم. ظلينا نسولف ويا خالة جنان وعم وبابا وبيبي يسولفون عن الانتخابات، ومرت نص ساعة ومريم ما بينت. صديقتنا نرفزت، انتبهت شيماء عينها كل ساعته على باب الاستقبال تريد تشوفها. أعرف أختي شيماء مشتاقتها بس ما تتجرأ تحكي. ما تحملت قمت من مكاني. خالة عن إذنش أروح أشوف مريم وين صاغت. مو عبالك الحمام طول. طولت من مكانها. بسرعة لا حبيبتي ارتاحي مكانك أنا قايمة أصيح له. حكيت بصوت ناصي عبالك عبت لها والله قمزتني حسستني عبالك فيروس. ضحى عمه هي عمه حتى عمه شنو قابل راح ناكلها. شفتيها شلون قمزت من مكانها؟ لك لا مو على مود مريم قمزت من لك هاي على مود أنا لا أقوم وأروح أدخل بيتها. خاف على غراض بيتها من عندي لين أنا تاريخي يشهد بالضحى. أضحك. اي عافية صدق ما تشودت لك شوية ودخلت مريم اختي ما شاء الله كبرانة، كانت لابسة برضه جزء من هذا الموديل الحلو وشعرها مسوية ضفيرة وصفح ومخليتها على كتفها ما شاء الله حليانة. ضحى لك باعي صايرة تشبه البنات التوم اللي شايفة نفسهن. أباوع عليها شلون سلمت على شيماء. خطية شيماء أخذتها لحضنها وصارت تبوسها على خدها وهي تسلم عليها من ورا خشمها وبوستها بالهوا. وجدتي سلمت علينا. أنا ما سويت مثل شيماء اكتفيت بس سلمت عليها باليدين بعد ما انت يا سلام. وسألتها مريومة انتي هسه بيا صف؟ قعدت وحطت رجل على رجل. اخذتها صفنا واتوقع ما سمعتني سؤالي جاوبتني ورا خشمها. انا بصف سادس ابتدائي. ظليت فاتحة حلقي مصدومة. ضحى راسها حلقها وتحكي من بين اسنانها لك ودع عوبة سدي حلقك فضحتين اولكم هدوني عليها الثولة شنو تشخصين وشايفة حالها علينا شيماء بنات كافي. هدى الخاطي سايريها اشخاح منها بدي اشوف فيها شلون حامضة. اختنا وغصب ما علينا وعليها نبقى خوات. عمو أبجد حكى بابا مريم وأخذي خواتك وراويهم البيت. هو كان يحكي وعم جنان كانت تشرب الشاي. شفقت من سمعت كلامه وعيونها جتي تطلع من مكانها. مريم دارت على جنان تسألها ماما أخذهم وراويهم البيت. جنان بابتسامة صفرة أضحك تضحك حبيبتي أخذيهم وشوفيهم غرفتك. كانت تحكي وتباوع بعيون مريم كأنما أكو بينهم لغة مشتركة يستخدمونها إذا كان بينهم واحد غريب. مريم يلا بنات امشوا خل أراويكم البيت. أخذتنا قبل صعدتنا فوق شفنا بطريقتنا الصالة المفتوحة والدرج الدائري. وصلنا لغرفتها بس ما شاء الله شلون غرفة حلوة. ضحى بانبهار. الله تجنن عبالك مال الأميرات هذا بابا اشتراها إلي. شيماء ألف عافية حبيبتي. كانت غرفة بيضة وبين بناتي كيوت. جيت أقعد على السرير صاحت بصوت قمزتني مريم لا. قمزت من مكاني شكو يا ستار لا تقعدين على سريري ماما ما تقبل. استغفر الله. الله هاي ماما شكلها مسوية غسيل مخ للبنية. ضحى ايش سمعت تشترى وخليها تسمع. بابات المريم انتي ليش هالشكل تتصرفين ويانا؟ باباتي سمعيني زين ترى احنا خواتك فاهمة شنو خواتك يعني اغرب شي عليك من هذول كلهم. لا تخلين دلال جنان ينسيش خواتك ويخربش علينا. ظلت تتباوع عليه بعناد. ماما بابا اخواني
هم أغلى ما أملك، لا تقعدين تحشين عالي بكلامك الأسود مات اللام ماما من تقول لا تطولين وياهم بالكلام، ولا تقعدين يوم خواتك هواية لا يخربون أخلاقك ويأثرون على تفكيرك. انصدمنا بكلام أختنا الصغيرة وصرنا واحد تباوع بوجه الثانية. وبيومها رجعنا للبيت، رجعنا من البيت عمو وجوهنا ما تتفسر. بالليل نايمة يم شيماء كانت تلعب بشارع صافنة بغير عالم. أقول شي يومه عجبك اليوم تصرف مريم؟ لا ما عجبني هذا الشي، يجز بخاطري أشوف أختي بعيدة عنه وتتعامل ويانه كأنما غريبات عليها، بس ما باليد حيلة. أنا لو علي ما أخليها تروح تعيش بعيد عنه، بس حتى لو كان عمو مو غريب بس تبقى هي أختنا ومن لحمنا ودمنا وأحن عليها وتحن علينا. لا تضوجين نفسك حتى لو كان الموضوع بيدك، هي تبغى ترفضنا. جاوبتها ضحى اللي كان متمددة بفراشة بنات خلونا نحكي الصدق، لو كنتوا انتو مكانها وابوك ينطيك وانتي صغيرة لحمة حمرا الغياب عالي وتعيشين وتكبرين بنات وتعتقدين هم أهلك وهاي العائلة تعاملك مثل بينتهم. هم موفرين كل شيء لك. شنو يكون جوابك إذا خيرك تنكنين الولاء لأحد الطرفين؟ مو راح تختارين بيهم خواتك اللي هم أصلا لاقين مكان ما لاقين مكان يوميهم، لو عمك اللي تبناك وجه وطلعت من عيشة مرة صعبة. كانت ضحى تحكي ويا كل كلمة كنت تتخيل حالي مكانها. ما أعرف الخيار صعب، انتو خواتي وهذل الأهل أهلي ربوني. لا غلطانة انتي تحجين هالشكل وتواجهين صعوبة بالاختيار لأن عشتي ويانا وتربيتي بينا. بس حالة مريم إذا خيرناها راح تختار عمو أمجد وخالة جنان بدون أي شك، لأن هي أصلا ما تربت بيناتنا ولا تعرفنا وما بيننا غير بس سلام ومجاملة بشيماء. كلامي صح بس عمر الظفر ما يطلع من لحمه. تبقى أختنا ولابد أن يجي يوم ويحن قلبها علينا. الله كريم وابت علينا أيام العطلة ثقيلة وبطيئة لأن ملل لا طلعة ولا مشي، بس بيبي تطلع تروح زيارة لو تسير على صاحباتها بالمنطقة. التغيير الحلو الوحيد الصار هو شيماء بدأت تتغير، صارت تهتم بملابسها ووجهها بدأ يورد. أحس أكو شي ورد هذا تغيرها. واليوم تفاجأت بشيماء بتشتري مجموعة شالات وواقفة قدام المراية تتعلم شلون تلبس الحجاب. ظليت طول اليوم أفتر وراها وأسألها ايش عجب قررت تلبس حجاب. معقولة بيبي ورا اتخذت قرار؟ لا أكو واحد ثاني وراء القرار لبست الحجاب. شيماء دخيل الله ايش قد فضولية ولزقة، ما دام تعرفيني لزقة إذن معناته تعففيني، ما راح أعوفك إلا تقوليلي منو وغى قرار لبس الحجاب. دنقت وهي تضحك. أمر لله شي خلي أحكي لك. تذكرين من حكيت لك عن الضابط؟ اي أتذكر، حتى بوقتها بيبي غاضتنا حتى ما لحقت أعرف اسمه العيث، العمر 26 سنة، ضابط يداوم بوزارة الدفاع ببغداد وأهله من البصرة بس هو عايش ببغداد. الله شنو هاي المعلومات الخطيرة، منين جبتيهم؟ صبري عليه جايتك بالكلام. أنا ذاك اليوم ظليت مصدوم من كلامه وتلميحه، حسسني إن أنا سهلة ومتوفرة. الكل رجال يطلب مني أتقرب منه شيء ما منو ذنبه؟ مو ذنبه انتي تفكيرك تعبان. أنا بحكم عملية طلعت أعالج المرضى، حالي حال الدكتورة في غض النظر عن المستوى الشهادات، لكن الطريق واحد. اثنين نتعامل ويا المرضى. انتي ليش السؤال عصبية؟ أنا سألت السؤال وردت الجواب من خلال ردك عرفت الجواب. فتحت حلقي أريد أحكي، هو قاطعني. خلصتي شغلك هنا؟ بود سنة دواتي خلصت. انطيت علاجك باستمرار، خلاص تقدرين تطلعين برا وتسدين الباب وراك. أحس صرت ناكرة من وراء أسلوبه المستفز، وهذا الشي جديد علي. أنا طبعي هذا ومو أي واحد يقدر ينرفزني، بس هذا ما صار لي 10 دقايق يما طلع أسوأ ما عندي من تصرفات وخربط مشاعر. صرت أتقلب ما بين حذر وخوف وبرود وافتباك وترقب. طلعت من الغرفة وأنا أدردم عليه، جريت نفس عميق وانتبهت على روحي كنت حابس الأنفاس وأنا يمه عمه العماني عبالك كنت دا أخلي اختبار. مشيت غرفة الممرضات، مسحت الكفوف والبلاستيك وذبيت الأدوات المستعملة بسلة الزبل ورحت للوكر الخاص بي. فتحته وطلعت حافظة الأكل مالتي اللي جايبتها وياي من البيت. وأنا آكل
أنا أكره آكل من أكل المستشفى، متعود أجيب وياي أكلي وياي. إجتي رباب هاي إيش فيه شك وما بيه شي. مريتي من يمنا أنا والدكتور صلاح جنة شعر صفة حتى ما سلمتي، صدقين ما انتبهت عليكم. هو العد أنا ليش أسألك إيش فيك؟ سكتي هذا الضابط الغضبان اليوم رفع ضغطي الله يلعن إبليسه. حطم أعصابي قصدش ليث صوت طلع اسمه ليث، ما استغرب اسمه ليث شكله مال غابة. يا حبيبتي هو ياهو يعرف اسمه ليش سكتي؟ لو تشوفين الدكتورات الممرضات شلون قاعدين يزحفن عليه. بيني وبينك الحكي بالحقيقة هو يستاهل الزحف. عمه حتى عمه على شنو تزحفون يا حظي؟ شنو أجلح أملح؟ شوفي تقولين ضغطك مرتفع من الظاهر الأخت، أخاف ضغطي ملوحته ببوسة. شهقت وضربت على صدري عمى يعني بعينك رباب. أنا كمرة منبه عليك ما تستهنبين ويا هاي الألفاظ. عندنا بعض الممرضات بحكم الميانة دائما يكون لسانهم زفر وجريئات بالكلام، خصوصا إذا كنا لوحدنا فترة الاستراحة. يخلصنها كل غلط بالقلم العريض لو يسولفون بسوالف ونقاط جريئة. تعودت عليهم. بس رباب صديقتي أعرفها كانت وياي من أيام الإعدادية التمريض كلها سوية، وأعرف تربيتها وأهلها ناس محترمين، بس هي من خلال العشرة ويا الممرضة صارت تحكي ألفاظ بس ما مشت بطريقهم، يعني بس كلام وشغى وغيرها ماكو. بس المشكلة اكو كم ممرضة عندنا بالمستشفى سمعتهن زفت يشتغلين بقسم الولادة كل يوم جايبتنا مشكلة شكل تصير بقسمهم. بس مع الأسف هذن الممرضات وسمعتهم المو زينة ما أثرت على سمعة بقية الممرضات، وأنا من ضمنهم. تخيلي وصلت بي مرحلة استحي أقول الآن أنا ممرضة وأشتغل بالمستشفى. قبل المقابل ياخذ عني فكرة أنا مو زينة مثل حضرة الأستاذ ليث الناس عليهم بالظاهر. بابا يلا ست شيماء آسفين بعد ما انغلط. يلا احكي لي أستاذ ليش رافع ضغطك؟ حكيت لها على صار وكلامه. بابا بشكل الأستاذ ناوي عليك. شنو ما افتهمت ليش دايم لمح يعجز نبضك، يريد يعرف انت من يا نوع السهل والصعب. لا والله حلفي صدقيني تصرفاته وكلامه وياك يثبت صحة كلامي. لابد ما يحكي ويا الممرضات، وقليل الكلام ويا الدكتورات عند الحاجة يحكي وياهم. لشعوبة سندس سهلة روحها سهل على مود ينطيها وجه ولا عبرها ولا خير أي سد قامت تسميه الحجر. تقول خالي من المشاعر وصلت تصدق اسم على مسمى الحجر. يقول له لا يعني كلش ثقيل ووارد بس حضرتك اليوم ضغطي الحاجة. وقام يحكي وياك. يلا بعد هذا مؤشر يدل على الإعجاب يا حلو. يا بقول لك مش معنى أنا أشوف حتى شكلي ما يساعد على الاشتعال. باب شمال صحيح انتي ما مهتمة بروحك، بس كلمة حق وتنحكي. انتي عندك حالة مال براءة تنحط به تحد تخلي الواحد غصب عنه يلين قلبه لو كان من حجر مثل صاحبنا. طبعا أضحك لك حبيبتي نفسي من وراء كلامك، حبيت نفسي من وراء كلامك. فباب الله يجبر بخاطرك. فباب ليش ثولة أنا ما جبت شي من جيبي، هذا واقع. بس شوية تغيرين تسريحة شعبك والكوباية، يعني لو منك ما لابسة حجاب وعندي مثل هيك شعبك تقولي لي كل يوم بسوي بفيكة. أدري قابل أنا عرضة أزياء ومرضى طبعا أسوي كوباية عملية أكثر وما تاخذ من وقتي ولا تزعجني أثناء العمل. ظلي كأنك أمي. لا والله حتى أمي أحسن منك، هم عندها فيكات تسويهم تالي الليل البابا. عزب عينك لك عوبة عيب هالحكي خاب ما طيرين هنا. احنا هذا الحكي قبل مو هسه يابا كبرنا وصرنا منفتحين باللبن وكل شي نعرف. بس خلي أصحيج على أمي وأبوي عبالهم إحنا بعدنا صغار ما نفتهم يقعدون يحجون بالألغاز ويلمحون البعض قدامنا. مثلا ذاك اليوم أبوي يقول أمي بصوت عالي يوم خميس عباله ما نعرف إيش بيه يوم الخميس نضحك. هو إحنا بمزاجنا نعبرها لهم نفسنا متفهمين قدامهم. خرب يوم شباب صدقيني يلا قومي خلص وقت الاستراحة لا تجي علينا. موضة لا قدم تحشنا
تحشينا وتشوفنا نسولف وطلعت كملت يوم كالمعدات. وأنا أفكر بكلام باب معقولة يكون حكيها صحيح بخصوص ليث. إذا كان كلامها صحيح إذن لازم أتجنبه، هيك وهيك نبات تخوف أنا مبقده. المشكلة بهذا الأسبوع أنا المسؤول عن تقديم العلاج بهذا القاطع اللي بيه هو، وصعب أتجنبه، بس قدرت ألقى حل مؤقت. هو كان قاطع بأسره المرضى يفصل بينهم ساتر إلا هو حضرته، أو خليه بجناح خاص لأن حضرته ضابط وقسمتي شمرتني يمه. شلون حظ قمت أخلص واجبات كل الموضوع من وصل يمه تقديم العلاج أوقف واحدة من البنات تروح، أما كانت تنطيه علاج وتبدل السيرام، وإذا كان يحتاج تبديل ضماد أو أي شي ثاني تسوي. في يوم من نوبتي على هذا القاطع مثل ما تعودت لازم أفتر ويا الدكتور صلاح وأنطيه بيانات ومعلومات عن كل مريض. دخلت أنا والدكتور صلاح على غرفة ليث، كان قاعد لما تجي قاع وكان وجهه شوية متحسن، ملابسه مرتبات مو مثل قبل، ذاك اليوم كان مهووس. وبعدها قصيته قص، رفعت راسي وكانت تجي عيوني بعيونه. عزج قال عيب، انتبهت عليه رافع حاجبه، شكله فهم نظراتي غلط. فتحت الفايل الخاص بي دفنت راسي بيه ورحت اقترب من يمسه. طلع جهاز الضغط من جيب المانتو مالتي، اقتربت منه، كان طولي وانا واقفة حد ويا مستواه. هو بشكل طول وزين واقف على رجليه، طوله ما شاء الله تبعه، وكان لازم اللزمة بس ما أعرف إيش صار بيه. من لمس الذراع حست كهربت وإيدي صارت ترجف. عبالك أول مرة أتعامل مع مريض ذكر التوتر بأيام التطبيق، شلون نكون مرتبكين. لفيت الجهاز على العضد ما شاء الله عالية زند مبروم عضلي. انتبهت عليه مسوي وشم صغير بزنده، كان عبارة عن أول حرف من اسمه لطالما أنا قيس بالضغط. وما رفعت عيني من على ذراع، حسيت من هنا هذا من مكان أباوع عليه، لأن أخاف أحط عيني بعينه أنخبص وأظل أنا الدعم. شيكت الضغط وفتحت الجهاز من على زنده والتفتت على الدكتور وأعطيته الدرجة وأخذت الفايل وقعدت أحكي أنا والدكتور مستخدمين المصطلحات الطبية الموجودة بالفايل. وكتب الدكتور على الفايل بدون يدون المعلومات: شيء عندك الضمان المنطقة الخاص ولازم يتبدل. متعود على الدكاترة والدكتورات كلهم يصيحوني شيومة. تمام دكتور. كنت أحكي ويا الدكتور وأكتب الملاحظات. قاطع صوته، جلس حجرته بصوت خشن يلعن عن وجوده ويانا يعلن. رفعت رأسي أباوع عليه، خزعني بعيونه بالضايق من الوضع. رجعت كملت كلامي ويا الدكتور. هو قاعد يحكي ويا الدكتور ما بين كنت أرتب الفايل، وبعدها طلع الدكتور استأذن منه وطلعنا. بعدها اختبأت على كل الموضوع، صرت أسوي كل اللي يقول لي عليه الدكتور. بس من وصل الدواء بالأستاذ ليث رحت صحت السندس كلفتها بالمهمة، وهي فرحت مو مصدقة. راحت تبدل الضمات وأنا رحت أخذت مكان سندس. دقايق وجهت سندس وجهها أحمر تريد تنفجر من الغضب. شيماء ها شنو؟ رجعت بسرعة خلصت تبديل الضمات. سندس لا ما لحقت أبدل الضمات، ما انطاني فرصة أفتح حلقي قبل ما شافني. دخلت بيدي العدة، سألني كم سؤال عن المسؤول تبديل الضمادات. جاوبته قلت له هذا الشغل زميلتي شيماء هي المسؤولة، بس هسه هي مشغولة عندها حالة طارئة هو عاطبية ورفض يبدل الضماد. قال الحين تبلغين زميلتك إذا ما أجت تبدل هي الضماد بنفس رب الكعبة أقوم أحرق المستشفى على راسها فاهمة. حكاها بصوت عالي. رجل أركان المستشفى الله ينعل إبليس يقوم وزي من مكانه. الله يصبرك يا روح، هاك لازمين شيكي هذا المريض. وين ما أروح للأستاذ أشوفه ايش يريد. كنت أحكي بلا مبالاة بس بداخلي كله يرجف. كنت أمشي ورجلي أطق رجل برجل. دقيت الباب، دخلت عليه لقيته قاعد ينافق. ما حكيت أي شي، ما سألته ليش طلبني. قبل اتجهت عليه علبة الأدوات تغيير الضماد وحطيتهم على العربة تصير تشبه عربة تقديم الطعام. دفعتها وقربتها من السرير، بس أبد ما وجهت له أي كلمة. أين اقتربت من عنده، فتحت الشاش جاي أفتح حلقي وأطلب منه يتمدد، بس ما لحقت. ما حسيت إلا هو لازم معصم إيدي وساحبني عليه. شهقت مصدومة من حركتي المتفاجئة ورفعت راسي وجدت عيني بعينه. حكى بصوت هامس كلش غريب من وجهي درجة انفاسة الحارة. لفحت خدي. شنو حضرتك قاعدة تصرفيني؟ ضحى بصوت عالي. قاعد تسوون؟ قمزنا أنا وشيماء من مكاننا. وده
عمه هاد عمه قبلتيني عوبة شي ما وقعت قلبي عبالي بيبي ضحى شنو كنتوا تحجون يلا قليلي شي ما قبلتني ما أقول شنو كنت نحكي. أنا متعود على أخواتي أنا منبع سواهم هدى هيجي كنا نحكي على ملابس المدرسة هدى ضحى اي صدق شيماء ايش وقت تاخذينه نروح نشتري ملابس المدرسة شيماء ان شاء الله باكر اخذكم للسوق تشترون ملابس. يوم ثاني خلصنا شغلنا وجهزنا نفسنا حتى نطلع السوق دخل بابا للبيت وشافنا جاهزات اثير شنو وين طالعات انتي خواتي شيماء اريد اشتري لهم ملابس المدرسة الاسبوع الجاي دوام بوا علينا وقال زين ضحى من طالعة وياكم هي غير هم نشتري لها ملابس مدرسة لا ما يحتاج تشتري لها ملابس مدرسة. ضحى بعد تبطل وتقعد بالبيت ضحى بخوف لا عارف يا بابا ليش ابطل لين حضرتك باسبور تودين تعيدين سنة ثانية يعني خو ما قد اصرف على حضرتك لا بابا الله يخليك ما اريد ابطل ابوس ايدك اذا على الملابس هذا هو ما اريد عندي قديمات ملات اول العام ادبر امور بهن بس لا تبطلني اثير خاب ما تاكني انتبه هو انا اختك مروة الشاطرة ما شفت مصاريفها كثرت ردت ابطلها وقعدها بالبيت هو انتي الكسولة قضيتها نجاح بالدفعات قرار بابا صدمنا انا وخواتي ضحى بساعتها فرت وجهها من البكي وقعدت وقعد قعدت وقعدت وصلة من لسانها بس تتوسل لبابا يتراجع عن قراره بس شيماء وانا ظلينا هم نتوسل بس هو ابد ما رف الجفن ولا رف قلبه علينا هزت دموع ضحى بيومها طلعنا انا وشيماء اشتريت لي قميص وحذاء صدرية بس كنا مالنا واهس مقومين على ضحى اللي تركناها وحدها بالبيت تبكي لازم اليوم نطلع لان شيماء ما عندها وقت بعد وقت فراغ تاخذني بس هذا اليوم مرت الايام وبدت مدارس ضحى بطلها بابا بالرغم من اتخذت هواي اطراف حتى يقنعوا بابا يتراجع عن قراره بس هو ماكو ما عنده مع الندو رافض ترجع للدوام وصارت ضحى تعض ايدها من الندم ألف مرة في اليوم لأن فرطت بدراستها وما كانت مسؤولة مسوية حساب لهذا اليوم. ضحى لو جايني واحد قبل سنتين يقول لي راح يجي اليوم توسنين بيه على مود تدرسين كان خربت من الضحك عليه. عضت ايدها بحقد قلب مني ايش قد غبية بس ضحى رغم هذا كله ما بطلت محاولتها ويا بابا بين فترة وفترة تروح تتوسل وترجع خالية اليدين. أنا بغيتها نفس مدرستي ما نقلتها شيماء قالت هدى الصحيح تبغين مدرستك نفسها ما تنتهين والله يا ريت ما أريد أنتقل وأبتعد عن صديقاتي لأن أنا مو على مو صديقاتي كلش أنا كنت أقصد مدرستكم جدا نموذجية وبيها كادر تدريسي درجة أولى عكس المدارس اللي هنا راح تستفسر عنها مو زينة والوضع عندهم حلل وفوضى ما بيها كادر تدريسي مضبوط عندهم النجاح كله بالرشاوي يعني باختصار تنطي فلوس تنجح تدخل عندي دروس خصوصية نجحك هيك ماشي نظامهم. ومن عندها صرت أداوم بنفس مدرستي والتقيت ويا صديقاتي يا رب ايش قد مشتاقتها ويومها حليت من المدرسة وأكل لهفة وشوق المحبوبي عيني على الطريق انتظره يجي بس خلص الوقت ورائد ما اجي يلا بالغايب عذر وياه عدل جطيتي على ظهري ورحت امشي بالشارع العام حتى اصعد ابي واقف على الشارع منتظر الكية وكانت تطرق سيارة عالية كلش حلوة رفعت راسي وشفت رائد دقلها من يوم قلبي طار وراح لعنده نزل من السيارة وعيونه تبسم يابه ربي مشتاق لك بقدر رحمة الله انا هم مشتاقت لك. كانت اول مرة احكي وياها الشكل من طلقة فتح باب السيارة وصعدت دار وجهه علي ايدي شنو قلتي استوج لأن قلت لا ما عيد انت انا كلمتي وحدة ما الصيغة اثنين ليش ما تدرين ايش قد ايش يصير بقلبي من اسمع ثلاث لسانك واذا سمعت يقول هاي اصلها فرنسي هم كله هالشكل يحشون غاوغوي الى عاد ذكرني اسأل بيبي سليمة عن أصل جدي لا ما يطلع جدك السابع شغلنا باليوم بونا برد صدفة لربك صدق لربك جهالي كلهم يطلعون يبتلون على أمهم استحيت من عنده وغيرت الموضوع صدق ليش جايت عبالي ما راح تجي علي ليش تحكين كنت أعد أيام العطلة يوم على مود أشوفك بس آخر لحظة ما طلعت لي بسالفة تعال وصلني لطريقك البيت جدي رحت يلزمني الازدحام ما ظل صاير بالشارع ما سبيته وغلطت عليه وكنت أريد بس أوصل بس الحمد لله لحقت عليك أقول غائد أمك تعرف أنت بيك أنت توصلني لا ليش أي أحسن ليش وإذا عرفت شنو يعني ما بسوي شي غلط لاعب من عندها خاف تاخذ علي نظرة
مو حلوة عبالها استغلك حتى توصلنك اليوم. انتي ما عليك بس طلعي هاي الافكار السوداء من راسك وخلي الباقي على الله. وصلني مثل كل يوم لأقرب مكان منطقتي وكملت الطريق وصلت البيت. لقيت شيماء وضحى موجودات. دخلت الغرفة ودقيت وقعدت أبدل ملابسي الجنط. كنت بطبق الملابس الداخلية. فجأة فتح الباب دخلت علي بيبي سليمة. شافتني وشقت ضربت على صدرها. يما دخيلك يا رب شنو هاي ولج.